ولك شصبيه ولك بويا، سويت بيها شصبيه بويا، شصبيه شد حيلك بويا، شنو يا بويا؟ لك مو ترحم كذا شصبيه ولا ما تقدر ترحم بويا، شصبيه شد حيلك بويا، شصبيه. لا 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 بويا، لا بويا بعد ما عرس ابويا، بويا انت شوف عرسي بدي يا ابويا. لا لا ابويا ابويا شصبيه ابويا، يا الله. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. أنا دكتور، الله يسعدك، شلونك؟ الله يخليك دكتور. الحمد لله سلامتك ان شاء الله. بنيتي راح تروح يا دكتور. شنو بعد ما صار بها مجال؟ شصبيه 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 يا دكتور، يا دكتور، شلونك دكتور؟ شصبيه شصبيه الله يسعدك. خوي بعد 3 ايام اذا ما سويت عملية ترى ما اضمن لك حياتك. لا دكتور بعد ما العملية تخلص. لا ابويا ما تموت ابويا، راح اروح اموت ابويا. هذا جمة ما بصير مشي المسير. يا الله يلا هذا الحصان. بيتي شد عليك ابويا، ابويا تسبيح ابويا بس شوي. الو حبيبي يا ابو جعفر، تفضل. يابا ذاك اليوم وديت له 5 شدات وماكو شيء. لا والله يا اخي لا تنبرزونا، 5 شدات وانتهت. يعني 5 شدات يريد النوم. شوف منو بالباب، هماتين 5 شدات مو؟ عادي عادي حبيبي، يلا باي. السلام عليكم. وعليكم السلام. حياك الله اخويا، شلونك؟ عمي شلونك؟ خلينا نصلح بابا، نقلب بابا. شنو السالفة؟ يوقف خلينا نقلب بابا ما يقبل يا اخي. عمي روح. بابا عمو جاي. خليه يدخل. السلام عليكم، شلونك؟ ماكو شيء. لا اخويا ماكو شيء، بس بنت اخويا، بنت طاحت. اخويا بنت طاحت، الدكتور قال لي 5 ملايين. طاحت 5 ملايين. دكتور بنتي، دكتور اخويا بنتي، اخويا بنتي. الدكتور يريد 5؟ الدكتور يريد 5. اعطينا مجال، اعطينا مجال. يريد 5. زين انت ذاك اليوم طقت مرتك بالكرك، موتتها، ايش رادوا من عندك؟ ماتت. يا اللي فصل لك؟ انت يا اخويا. انا ادري انا شنو، ما تقول لي يا اخويا. الله وكيلك هسه انا عنده 5 شدات وما عندي، الله وكيلك. ان شاء الله يا بابا. اخويا بنتي راح تموت. عمي بنتي راح تموت. توكل بالله، توكل بالله. انا ما جايك على الكرمة، جايك على بنتي. تسبيح تسبيح ابويا، يا تسبيح ابويا، ولد تسبيح، ولد ابويا، ولد الشعبان، ولد ابويا. اخ يا ابويا، يا ابويا، يا بعد مريضة؟ ولك ماتت بنت ماتت. انا لا اريد من عندك فلوس، ما اريد من عندك فلوس. ولد جاسمية ولد ابوي، اخذ فلوس اخوي اطلع من بيتي، اخذ فلوس اخوي اطلع من بيتي، اطلع من بيتي، ما اريد فلوس. جاسمية ابوي.